فإذا أطعمت هذه البهائم المحتاجة إلى الإطعام وسقيتها ويسرت مأكلها ومشربها فإن في هذا أجرا عظيما عند الله عز وجل، بل ربما تكون هي الحسنة الوحيدة التي توجب لك مرضاة الله. فإذا أطعمت هذه البهائم المحتاجة إلى الإطعام وسقيتها ويسرت مأكلها ومشربها فإن في هذا أجرا عظيما عند الله عز وجل، بل ربما تكون هي الحسنة الوحيدة التي توجب لك مرضاة الله. فإذا أطعمت هذه البهائم المحتاجة إلى الإطعام وسقيتها ويسرت